वाह वाह कैसे सलामत रहे, क्या बात। وللمؤمنين يوم يقوم
सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। सलामत रहेगा सब, सलामत रहेगा सब। खलक़ علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। सलामत रहेगा। فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى सुभान अल्लाह। والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من
ألم يجدك يتيما ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فصبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.